بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الدرس إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نصاوبوا السي في ديالنا في الوورد. إذا طبعا الطلب نتاع الأخت سناء اللي خلاتو في الكومنتير بغات تعرف كيفاش تصاوب السي في ديالها بالوورد. إذا درنا واحد الفيديو إن شاء الله نشرحوا فيه هذا الشيء هذا. إذا فوالا نطلع الوورد ديالي على باج غادي نحاولوا نديرو بحال هذا. اذا درت واحد الموديل اللي هو هذا، نتمنى انه يكون يعجبكم. كيفاش نديرو بحال هذا السي في. اذا غادي نمشي اول حاجه نمشي لافيشاج، نمشي ندير بليزيور باج باش يبان حداه، باش نشوفوا كيفاش غادي يخرج نديرو بحال هذا السي في اللي درتو ديجا. اوكي، كيفاش درت هذا؟ اول حاجه مشيت انني كرييت هذا اللي على اليسار. اوكي، انني مشيت للانسيرسيون ومشيت للفورم واختاريت واحد لا فورم هادي. اوكي، لي ريكتانجل، وجيت هنايا ورسمتها. قبل خصني اول حاجه نمشي لافيشاج نتاع الميزون باج ديالها، انني هنايا ندير لها زيرو. اوكي، هنايا زيرو، زيرو، ماشي هادي. اوكي، زيرو، كلشي نردهم زيرو. اوكي، اذا كتطلع هنا الفوق. سي بون، عاد نمشي انسيرسيون ونمشي للفورم وناخد لا فورم ديالي نتاع ريكتانجل. اوكي، ونجي هنايا والرسم، سوري، نجي هنايا نرسم هنا. انا ما قبلتهاش من فوق نيشان، ماشي مشكل. ابوبخي هكا، طلع هنا الفوق شويه هكا، نزيد شويه، غادي تكون سي بون هكا مزيان. دابا من درت هادي طلع لي هاد لافونات غادي نحاولو نديرو نفس الكولور ولا نبدلو، ماشي مشكل. ولا اوكي، بداك غادي نحيد الكونتور ديالها، ندير سون كونتور. اوكي، رومبليساج، نختار رومبليساج منها، ولا نختار هادو ستيل اللي عندي، نحاولو نديرو بحالها ولا نبدلو، شي با. الا دابا نديرو بحالها هادي هي، نديرو بحالها ماشي مشكل. فوالا. اوكي، تاني حاجة غادي ندير هذا اللي درت فيه السمية ديالي. اوكي، تا هي نفس الطريقة، انسيرسيون، كنجي ريكتونغ وكان انسيري واحد على هاد الشكل هذا. اوكي، تا هو نفس لومبليساج ناخدلو. اوكي، اذا راه باين هكا حيت عندو الكونتور، نجينا نديرلو سون كونتور. فوالا، باش كيجي بحال اللي راه جاي لتحت. اوكي، على هاد الشكل هذا. فوالا، قد نكبر فيه شويه الا بغيت نكبر. جو سي بون، على الشكل هذا سي بون، درنا هادو. دابا غادي نجي ندير لا فوتو ديالي. اوكي، اذا نمشي دائما لانسيرسيون وناخذ الايماج. اوكي، ونانسيريها هنايا. اوكي، كاين جوج طرق انا غندير. المهم هادي ندير ايماج، فوالا هي ليماج راني عندي ديجا هنا. اوكي، كليكي عليها، ها هي. غادي نجي لهنايا في الابياج، غادي نجي لوبسيون نتاع ديسبوزيسيون ديالو، واش يجي فوق لو تكست، واش. المهم انا دائما ناخذ هذه دوفون لو تكست باش يجي هكا. اوكي، هنايا غادي نردو، عندي هنايا، نجي هنايا وعندي هنايا على الشكل اللي بغيت نردو عليه. نجي لا فورم، غادي ناخذ هذه. اوكي، فوالا على هاد الشكل هذا سي بون. نولي نرجع كليكي هنايا فوق. فوالا، تعطينا هاد الشكل. دابا نصغر فيها على حساب ليماج كي باغيها تبان. هاد الشكل مثلا سي بون، دو اونطري. فوالا، سيليكسيونيها، كليكي على شيفت هنا باش نصغرها. فوالا، مثلا هكذا. اوكي، نحطها هنايا. فوالا، تقريبا بحالها، شوية هادي كبيرة، كبر شوية. فوالا، باغي ندير لهاد الكونتور هذا اللي درتو هنا بالبيض، عليا نكليكي عليها دائما، فورما. اوكي، ونمشي نزيد لها داك الكونتور ديالها
اذا غادي نحيد هكا، اذا فوالا نجي فورما كتطلع لي هادي عندي هنايا، ها هي اوتر. اذا كنجي البوردور، اوكي، وكنجي هنايا كناخد الزاوجة وكندير ناخد هادي، اوكي. اذا قلنا بوردور كناخد هادي وناخد اوتر، اوكي، كتطلع لي. كنجي ندير الزاوجة كذلك في لالين، اوكي، كاين هادي كاين هادي، ندير ناخد الاولى نتاع باش راني ندير لها واحد التخي. اذا هنايا وكنجي رانجي ديالو، اذا هنا ندير مثلا بيض باش يبان مزيان، اوكي، ناخد البيض حيت كان زرق ما غيبانش، اوكي، نكبر شويه شكون بزاف، هكا سي بون، شكون سي بون، فوالا على هاد الشكل هذا، اوكي، فوالا. كاين هاد الطريقه وكاين الطريقه نتاع انني نكريي الاول انسيرسيون، كنانسيري لا فورم تاع روند بحال هكا، كنكليكي على شيفت، اوكي، كنبقى بارك على شيفت على هاد الشكل هذا باش ما كتجيش اليبس كتجي رون نيشان، كندير هاد الشكل هذا وكنطلق، اوكي، وكندير بوطون دروا وكندير هاد الرومبليساج هادي هنا بلاصه ما ندير الاخر ندير ايماج ونجي نسيليكسيوني باركورير وناخد ليماج ديالي هكا تو سامبلومون، اوكي، وكنريغل ليماج ديالي ونقد هي ليماج دابا انا عندي ليماج كبيره، اوكي، ونريغل فيها. المهم ناخد انا هاد الايماج هادي سي بون، نجي دابا نكتب الكتابه ديالي، نمشي توجور لانسيرسيون زون دو تكست، غادي ناخد نديسيني واحد لا زون دو تكست، اوكي، نجي نديرها هنايا على هاد الشكل هكا، اوكي. هنا دائما الكونتور ديالهم نحيدو، ندير سون كونتور رومبليساج، ندير ما نديروش رومبليساج، ونكتب مثلا نكتب سميتي، فوالا، نديرهم كلشي ماجيسكول، نجي هنايا ناخد ماجيسكول على هاد الشكل هذا، نكبر هكا، فوالا، نديرلو بالابيض، وهنايا في البوليس تختاروا اللي بغيتو، المهم باش ما ناخدش الوقت انا غادي ندير غير نامبورت ماشي مشكل، ما تديروا له تختاروا اللي بغيتو على هاد الشكل هذا، اوكي. نجي ايضا هنايا ندير الاج مثلا لانسيرسيون زون دو تكست، نجي نديرها هنايا دائما امبليساج وكان كولور، كان نجي ندير اج 33، نبدل الكولور ديالها، فوالا. الكتابة ما غاديش نلاحظ بزاف على الكتابة باش من الفيديو ما ياخدش بزاف الوقت، اوكي. البوليس راه على حساب كل واحد ولا لي بوليس اللي كيعجبوه، قد يكونوا دي بوليس عندكم انا ما عنديش، الوغ ندير نامبورت، نديرو هاد لو تخي ديالنا دابا هذا، غنجي عند انسيرسيون ندير انسيري فورما، ندير هاد لو تخي هذا كليكي عليه، نجي نكليكي هنايا بلاصه هنايا بقى بارك، ونكليكي على نجبد شويه نكليكي على شيفت، فوالا باش يدير لي واحد لو تخي هاد الشكل هذا ونطلق، فوالا. نقد نبقى بارك على شيفت نزيد شويه هكا، هذا جلي ديبلاسي ما حكرتلوش، نطلع هكا شي با فوقاش ديبلاسيتو شي مشكل. اذا فوالا دابا انا باغي هاوية هذا سيليكسيونيه، نجي الفورما هنايا كنبدلو لا كولور ديالو، نبدلو الكونتور ديالو، كنت باغي نديرو كونتور نبدلو الكولور، اوكي. ايضا قد انني نلطي شويه نديرلو مثلا هكا هكا صافي هكا مزيان، فوالا سيليكسيوني على هكا، زاد شويه انا هكا سي بون، فوالا. وعندي اذا غادي نحتاج انا واحد زوج ثلاثة غير هو
نسيليكسيونيه. اوكي، ونبرك على كونترول ونجبد واحد هنايا مثلا هنا، يجي كاع هنا، ونزيد نبرك على نكال هذا، نبرك على كونترول ونجيب واحد اخر الثالث بوبخي شكون هنايا بوبخي هكا. اوكي قد انني باش نجيبهم بثلاثة يعني ما يجيوش يجيو في نفس الاخر، نسيليكسيوني الاول، كليكي على شيفت نسيليكسيوني الزوج، كليكي على شيفت ونسيليكسيوني الثالث، هذيك تسيليكسيونات مخصنيش نسيليكسيونيها، هذا اوكي، هذا ثلاثة بيوم. اوكي اذا كليكيت عليهم غادي نرجع هنايا للفورما، كنجي هنا الينيهم، الا درت هنا سونطري غادي يرجعو في السونتر، فوالا هما هذا تهزز شويه هكا، اذا راهم جاويين دابا في نفس السونتر. اوكي فوالا، دابا نجي لو تكست ديالي، نكتب لو تكست نورمال. اذا باش ما ياخذناش الفيديو بزاف الوقت غادي نسرعو شويه، نمشيو نانسيريو لو زون دو تكست، نفس الشيء كنكتبو لو تكست ديالنا مثلا هكا، ونحيد نفس الطريقه الكونتور. اوكي اوبليساج نفس الشيء. اوكي كنجي نكتب مثلا كونتاكت. اوكي شنو درت؟ اوكي كونتاكت لا ماجيسكول هنا كلها، فوالا، وهادشي راه باين تاع باغ اكزومبل هكا. اوكي المهم جو با فير اتونسيون بالنسبة للكتبة. اوكي باش من نفس الطريقة غادي نديرها، يعني ناخد الكون الاخر ندير لها انا ديبليكي هادي. اوكي ناخدها نفسها نديرها هنايا، نفسها نديرها هنا غير كتبة باش حنا نسرعو شوية. فوالا اوكي زون دو تكست نكتب الكتبة ديالي، يعني ماشي شي حاجة، فقط هنا غادي نشوفو كيفاش درت لهادو. اوكي لي زيكون هي نفس الطريقة اللي كنا شفناها، انني جيت كرييت واحد لو سيركل و دخلت فيه البوطون دروا، درت الايماج ديالي، او انني نمشي نامبورتي ليماج ونصغرها. اوكي نشوفو غادي نديرو الطريقة الاولى لهادي والزوجة لهاد الزوج، هاد الثلاثة اللي هنا. اوكي غادي نمشي لانسيرسيون، انسيري ليماج ديالي نورمال. اش من ايماج غادي ندير الاول؟ غادي ندير نتاع لادريس هادي. اوكي هي هادي، نجي نردها دوفون لو تكست. اوكي نصغر بها دابا شيفت ونصغر على هاد الشكل هذا. اوكي فوالا هكا. نشوف هادي شحال درت لها، هادي درت لها 86، هادي شحال راها 87، سي با كراف ندير لها هكا 87. نقد هنايا نجي نبدلها في الكولور. اوكي ندير لها هادو خضر جوج زين. المهم على حساب لي كولور اللي بغيتو، راه هنا بزاف لي كولور، نخليها غير زرقا كيما درت الاخرى. فوالا هكا نفس الطريقة نديرها الاخرى، انني نانسيري ليماج، انسيرسيون، انسيري ايماج، وناخد الزوجة شنو التليفون. فوالا هكا بوطون دروا، نجي هنايا ندير دوفون لو تكست ونصغر على الشكل هذا، نجيبها هنايا ونصغر هكا. شحال هادي درت؟ نجبد هادي الاولى درت 87، تبدي نحاول ندير 87، او نجي هنايا ديريكتومون نكتب 87 بغيت نجيبها نيشان. فوالا نبدلها الكولور هاد الشكل هذا. الثالثة كذلك انسيرسيون، انسيري ليماج ديالي، ونجي ندير البرا هكا دوفون لو تكست، نصغر فيها نجبدها عندي 87، سي بون. نجيبها هنايا
اوكي كولور هذا غادي نجي ندير لها كوريكسيون، ناخد لها الكولور شوية فونسي. فوالا جا بحالها. هاد الثلاثة باش غنجيبهم في نفس، غادي نسيليكسيونيهم حتى هما بشيفت، ونجي هنا نارانجيهم باش انا ندير سونطري على هاد الشكل هذا. فوالا نجاو تقريبا نيشان. اوكي ندير هنا ايضا باينه غادي نزيد واحد لو زون دو تكست. اوكي انا غادي ناخد كتابه باش بلا ما نعاود. اوكي كيفاش درت لهادو، هي انني جيت الانسيرسيون توجور خديت، اوكي في الانسيرسيون خديت ليليبس ديالي، ونبقى كما قلنا بارك من نجي نكليكي. الا دخليتها هكا هذيك اش غادي تمشي، مي الا بركت على شيفت اذا غادي تجي سيركلون هكا على الشكل هكا. فوالا نجيب هذا هنايا. اوكي وهنايا بوطون دروا، ولا نمشي ندير لها رومبليساج جندي هنا هو، وندير لها ايماج، او غير هنايا داك اللي كيطلع ندير ايماج فين راها. نبدا الاولى واش اختاريت، انا اختاريت الفرنسي. اوكي على هذا الشكل هذا. فوالا شحال اللي درت لها هنايا 87، هنا 93، خليو 87. شحال هادو نتاع قويلة، هادو درت لهم 87 سي باغراف. اما نجيب وحدين اخرين، او انني غير هي بلا ما نبقى نعاود، غير هي ونبقى بارك على كونترول، ونجيب الزوجة هنايا، ونجيب الثالثة. اوكي ونرجع لهادو ونبدل لهم ليماج. اوكي هاد الشكل هذا، كذلك هادي نبدلها ليماج، ندير سبنيولية. فوالا هكا هادو بثلاثة نجمعهم نزيدهم شوية هكا هكا سي بون. نمشي لانيهم على هاد الشكل هكا، وحتى نقد تا التباعد بيناتهم راني ميليو. اوكي ندير سيري الاخر ديالهم. اوكي شحال بعدت بيناتهم، جوكرا دابا مبعد بيناتهم. فوالا نجي نكريي دابا نانسيري، ناخد لي لبس انسيري وحدين صغار هكا هكا على هاد الشكل هذا. شكون مزيان، شوف سي بون. هذا نكوبي به حتى هو بزاف، زوج ثلاثة أربعة خمسة على هاد الشكل هذا. واخا ما جاوش نيشان ماشي مشكل، سيليكسيوني برك على الأولى، برك على شيفت وسيليكسيون بخمسة، ونجي نالينيهم. اوكي اليني او ميليو هكا، وحتى لي ساسمون اللي بيناتهم على هاد الشكل هذا. دابا راهم جاو متباعدين نفس وجاو في السونتر. اوكي دابا نبدل لهم الكونتور، نبدل لهم الكولور بلوتو. الفرونسي اذا مثلا غادي ندير هنايا اللي هي درت 5، انا غندير غير 4، ونجي نبدل لها الكولور. الكونتور دائما كندير لهمش الكونتور ديالهم الكونتور. فوالا حتى هادي سيليكسيونيها نصون، ومن بعد نحيد هادي ونرومبليسيهم ندير لهم كولور. ناخد شي كولور ندير بحال هدا خضر. اوكي ندير هاد نامبورت خضر ولا اصفر، ندير بالاحمر كاع باش نشوفو. وهاد الدرني هذا نديرلو بالابيض. اوكي على هاد الشكل هذا. نجي ناخد هادو سيليكسيونيهم. فوالا ونمشي هنايا كنديرهم في جروب. فوالا كيوليو جروب، موراها كندير كليكي على كونترول ونجبد هكا، كليكي على كونترول ونجبد واحد هنا هكا. فوالا كل واحد ايضا نسيليكسيونيه مع كل واحد نسيليكسيونيه مع واحد اخر على هذا الشكل هذا، ونجي نالينيهم باش يجيو في بيناتهم سونطري. اوكي الينيو ميليو على هذا الشكل هذا. فوالا نجي مع هذا اوسي اليني او ميليو، اليني او ميليو. هذا كان ديجا معه نيشان.
اوكي، على هذا الشكل هذا. اوكي، هذا ايضا نزيد غادي نقص. الا بغيت ندي جروبيهم انا عليا نولي هنايا ديسوسي. اوكي، نزيد حتى الزاوج هذا نديرو الابيض، كونترول زد كنت مسيليكسيوني هذا، سيليكسيوني غير هذا بيساج الابيض. فوالا، هذا ندير 3 ديسوسي. نجي ندير هذا الزاوج وهذا. انا ديجا ما عنديش مع السبنيونية ومع لونجلي. اوكي، ميساج. فوالا، على هذا الشكل هذا تقريبا كيما درنا هنايا. اوكي، هادي نجي دابا لهنايا نطلعها شوية. اوكي، انه هاد ليماج كنت دايرها شوية كبيرة، هادي صغرتها. يعني نقدو نزيدو هنا بزاف الحوايج. غادي نجي لهاد الاوتر هادي. اوكي، جبدها هنايا، وهادو راه نفس الطريقة. كنجي نانسيري ليماج ومثلا ندير الفواياج. اوكي، ندير هكا، صغر هادي ونحطها هنايا اكسيتيرا. انسيرسيون تاع لي زوتر اجبتهم غير بجوجل. بوطون دروا جوجل ودير ايكون روندوني ولا ايكون فواياج او ايكون ليفغ او على حساب وكديرهم هنايا. ما كان نجيبهم ديريكتومون باش بلا ما نضيع الوقت. نديرهم في جروب. فوالا، ونجي ناخدهم. تقدر انا ندير لي او بي، تقدر على حسب شنو باغي نديرو كاع في السي في. هاد لابارتي اللي منايا كيفاش درت هادي. جيت لانسيرسيون دائما في لي فورم، اذا كاين نستافدو منهم بزاف. نختار مثلا شكون اختاريت هادي. اوكي، نختار هادي ونجي هنايا ندير مثلا هكا هاد الشكل. فوالا، بدلها الكونتور دائما ما نديرلهاش، وناخد لها نفس على شكلها نفسها. فوالا، يمكن نزيد شوية نكبرها هكا. جو سا سي بيان هكا مزيانة. وندير لها غير هي نكوبيها. اوكي، كنكليكي على كونترول ونجبد الزوجة نديرها مثلا هنا، والثالثة مثلا نديرها مثلا هنايا. فوالا، نشوف الثالثة جات شوية دايرة، نهبطها شوية هكا. غادي نشوفو على حساب. سي بون، دابا نكتبو مثلا عليها هنايا. باش غنكتبها نجي دائما لانسيرسيون غندير لي زون دو تكست ديالي. اوكي، بليتو كان خصني ندير لها حتى ندير لو زون دو تكست وندير لها كوبي. نكوبي كل وحدة باش تكون عندها فيها ديجا لو تكست ديالها بالشكل هذا. اوكي، شور نجي هنايا ندير مثلا ندير لا كومبيتونس كيما راني داير تما. ندير كومبيتونس فوالا. هكا واش جو با فير اتونسيون للكتبة. قلنا كيما باش ما ياخدناش الفيديو وقت كتير. المهم هادشي راه باين تبدلو البوليس كي بغيتو. هكا نجيبها هنايا باغ اكزومبل وسي بون. في التالي نقدر نردها جروب. نجي سيليكسيونيها مع هادي ونمشي نردهم جروب. فوالا، من سيليكسيونيو بزوج. فوالا، هاد الشكل هذا. ونقد انني فوالا نزيد نكوبيها كونترول نحطها في البلاصة اللي بغيت على هاد الشكل هذا. اوكي،
قد ايضا ناخذهم بثلاثة كما قلنا، وانني نمشي نالينيوهم. اوكي، انيهم اون سونتر فوالا على هذا الشكل هذا. سي بون تالينيوهم. ابري نجي هنايا لهادي. اوكي، كتبها هنايا تبدلو كي بغيتو، تقد كيما انا درت انايا كومبيتونس اكسبيريونس وفورماسيون على حساب الاخر ديالكم، على حساب السي في ديالكم. هنايا غادي نجي ندير نانسيري واحد لا زون دو تكست. اوكي، ندير واحد لا زون دو تكست هنايا هاد الشكل هذا. دائما نفس الشيء، نحيد لهم الكولور كونتور، كبر هنايا هكا فوالا. ونجي هنايا نلاحظ انه اللي ما عندوش لا ريغل كيجي هنايا الافيشاج وكيدير الريغل هنا وكتافيشا هادي. اوكي، وكنجي هنا نبدل هنايا الفوق وردها على هذا الشكل بحال تي بالمقلوب. اوكي، ونجي هنايا مثلا ندير هنايا الاولى فوالا، الزوجة نديرها هنا، والثالثة نديرها هنا فوالا. ندير طابيلاسيون فوالا. طابيلاسيون دوك السهومة اللي واحد غادي على اليمين واحد اليسار. ندير طابيلاسيون الاولى ونكتب مثلا نكتب بروغراماسيون كيما انا داير بروغراماسيون. ندير طابيلاسيون غادي نمشي للزوجة، غادي نكتب غرافيزم. الثالثة كذلك طابيلاسيون، وندير بيروتيك. اوكي، راهم ثلاثة هكا. سيليكسيوني ماجيسكول قرا، خليهم هكا، نديرها 12 فوالا. انا هادي نزيد لها واحد شوية. سي بون، هادي نزيد لها واحد شوية هكا. حقا كان خصني يعني نحسب هنايا وكل وحدة نديرها باش تجيو بحال اللي في الوسط. اوكي سي با غراف. نجبد دابا اونطري، ندير طابيلاسيون. إذا طابيلاسيون تمشي للزوجة الثالثة. اوكي، إذا أنا جاي هنايا ندير جافا الزوجة، ندير كما ندير فوتو شوب، ندير وورد، نجي طابيلاسيون الزوجة. قد هنايا انا نكمل دابا بي اش بي، ندير اونطري بي اش بي، نزيد نكمل اكسيتيرا اكسيتيرا. المهم غير هنايا هادو، هنا مدرتش طابيلاسيون، نجي ندير طابيلاسيون فوالا هكا. نقد هادو اللي بقاو مثلا تاغي مثلا هادي وهادي، نزيد لهم واحد شوية هكا فوالا هاد الشكل هذا. اكسيتيرا تا الاخرين باش يجيو هكا مع. اوكي، اذا انا غادي ناخد في التالي غادي ناخد هادي كيما موراها. اوكي، حيتاش باش انني وريتكم غير الطريقة فقط فوالا. ندير هكا فوالا. هذه هي الطريقة باش درت هذه بهذا الشكل هذا. الزوجة اوكي، الزوجة غادي نشوفو هذه كيفاش درتها. الاول جيت هنايا اوكي، وانسيريت ديجا انسيرسيون، انسيري واحد لين. اذا هنا كما قلنا نبرك الاول ونجبد ومبقى بارك على من على شيفت. اوكي، درت على هذا الشكل هذا فوالا. ابري مشيت انني درت له كبرو شويه ولا سيبو، خليه غير على هذا الشكل هذا ماشي مشكل. نديرو بحال دي بوان اوكي هكا. نزيد نكبر شويه هكا، والكولور على حساب نديرو كحل مثلا مرة. اوكي على الشكل هذا، وندير كاع هكا سوا. قد ايضا انني نسيليكسيون نكبر فيها شوية. اوكي
فوالا على هاد الشكل هذا باغ اكزومبل. نهبط فيها شويه فوالا. وهاد الدور كي درت لهم انا جيت لانسيرسيون وخديت هادو. غندير دابا كيما قلنا نبرك على شيفت ندير وحده صغيره هكا هكا فوالا سي بون. وجبتها ودرتها هنايا على هاد الشكل هذا. ودرت بحالها 4 اخرين. خلينا هكا نبرك على كنترول وجبت الزوجة الثالثة الرابعة على حساب فين غتكون عندي الكتبة ديالي او شنو هو. كان خصني نحيد لهم 4 بهم. نخليها رومبليساج ماشي مشكل. نخلي رومبليساج اللي كان فيها نحيد لهم بعداك اي كونتور اوكي باش بلا ما نعاود لهادو ب4. هادي حيدت لها. ندير كنترول نجيب الزوجة الثالثة الرابعة. كاين اللي ما جايينش نيشان غادي نسيليكسيونيهم ب4 ونسيليكسيوني معاهم هذا ونمشي نالينيهم. اذا باش نجيبهم ديريكت ندير سونطري فوالا. هما دابا جاو نيشان. نطلع هادي شويه هكا بلا سوري بالكلافي دوك هما فوالا. وعلى حساب الكتابة اذا هنا درت ان زون دو تكست اوكي. انسيريت ان زون دو تكست بحال هكا هاد الشكل هذا. ودائما كنحيد لها كونتور بليساج فوالا. وكتبت فيها ديريكت زعما انني درت الاكسبيريونس ابل اوكي. الا بغيت ندير هذيك غندير الت جي ار ونكليكي على 6. هادي الت جي ار راه قدامي سباس ونكليكي على ديك 6 نتاع اللي فيها تيري بالسيس فوالا كيعطيني هذا. ودرت مثلا هنا من 2016 حتى ل 2018 اوكي. وهبطت لتحت ودرت بروغرامور اناليزيس اكسيتيرا. وهادو مثلا خديت هادو درت لهم شويه باهت اوكي. ما بغيتش انهم يجيو نفس هادو درتهم درت لهم شويه قرا اوكي. وخديت هادو قلت لهم جو كخوا شي هذا شويه بحال هذا. قلت لهم بحال هذا الشكل هذا اوكي باش ما يبانش انه على حساب لامبورطونس تاع كل كتبه. كاين اللي ديرها باهته كاين اللي تبدل لها الكولور اكسيتيرا اكسيتيرا. نفس الشيء درتو لهادي اوكي بحال هكا. خديت اوكي غادي نحاول ناخذ نفس الكتبه اللي درتها هنايا باش نعاود الكتبه باش من الوقت. وهنايا نحاول هذه اللي نادبتيها معها فوالا هكا. نجي هنا فوالا هكا ونضبطي هذه مع الكتبه ديالي فوالا بهذا الشكل. بغيت هذا نقص به سيليكسيونيه ونجبد فيه شويه هكا طلع منه شويه فوالا بهذا الشكل هذا. هادو نتلاعب بهم كي بغيت فوالا هكا. وهادي نزيد نطلعها الفوق شويه لانني من الاحسن ندير بالكلافي باش ما بخي هكا فوالا ابوبخي هكا. قد غادي نطلعها شويه نهبطها شويه اكسيتيرا. ونفس الشيء بالنسبه للفورماسيون. اذا خديت نفس درت مشيت لانسيرسيون ومشيت للفورم وخديت هاد لي تخي هذا. وخديت ايضا من بعد ليليبس وريقلتهم على الشكل هذا. اذا كانت طريقه سهله اننا نديرو واحد السي في ديالنا. غادي قصتها حتى هي ندير هكا فوالا. كانت طريقه سهله اننا نكري واحد لو سي في ديالنا بالوورد. نتمنى ان الدرس يكون الاعجاب ديالكم. وهذا الدرس كان مهدى الاخت سناء لي دوماندات كومون كريي واحد لو سي في بالوورد.
غادي نخلي لكم هاد لو سي في هذا اللي ما فيه ما يتقدو غير تموديفيو فيه. طبعا الى عجبكم هاد الطريقه اللي درت هاد لو سي في هذا. الا كنتو باغيين ما عجبكمش وكنتو باغيين دوطر سي في، ما عليكم الا تخليو لنا كومونتير. غادي نخليكم هذا غادي نابلودي في الميديا فاير. تكليكيو على اللين غادي يكون تحت لا فيديو، تيليشارجيو هذا السي في غادي يكون على سو فورم وورد وتموديفيو فيه كما بغيتو. الى نال الدرس الاعجاب ديالكم خليونا لايك. اللي ما تابوناش كان اول مره يشوف لا فيديو يدير ابوني، ودائما لي كومونتير ديالكم يشجعونا، فما تبخلوش علينا بالكومونتير. تلقاو في الدرس الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.